وصلنا دوك للاسم تاعنا اليوم في اوتو برو سيت نوفيل بيجو 208. الوغ من العام 83 من 205 لي سيتادين الكل تاع الماركه الفرنساويه نجحوا في العالم اجمع 205 206 207 وال 208 القديمه. موديلنا اليوم خلى نفس الاسم 208 مع العكس كونكورون ديريكت الكليو اللي حافظت على نفس الديزاين اون ايفولوسيون صغيره هوني تبدلت بكلها واحسن هكا خاطر ولينا عندنا اون فواتور تري اكيليبري ان ديزاين ديناميك شخصيه قويه زاده بالكابو الطويل اللي يوفى الكالوند هذه الكبيره داير بها ليكليراج لاد لا نوفيل سيناتور لومينوز بيجو اللي دشنتها ال 508 ماشيه بالطول وكيما على ال 508 نلقاو فوق الكابو النوامر هذم اللي يمثلوا اسمها 208. Sur cette très belle version GT Line, on a des pare-chocs sport, des jantes Z sport وحاجة نادرة وعجبتني برشا هما لي باساج دو رو هوني en noir laqué كيما لي ريتروفيزور والسبويلر اريير اللي ماشي مع السقف الأكحل خاطر عندنا ان توا بانوراميك اون فيرسيون فول اوبشن اون كونفيغوراسيون جون اي نوار اللي خارجة عليها برشا. عندنا une toute nouvelle plateforme CMP اللي تخلي 208 تربح 8 سم في الطول بالمقارنة مع الموديل القديم برشا ولات تفوت ل 4 متر والمرة تفوت ل 4 متر و4 و5 سم بالضبط وفي نفس الوقت ولات أوطى من قبل وأعرض الشيء هذا يزيد في الكوتي ديناميك نتاع الكربة والكوتي سبورتيف. بالتالي اجناب منفوخين بارشوك مخدوم كما تشوفوا بالخط هذا ذكرني شويه ال 205 وحاجه باهيه ان اوماج ليها هي في الفيرسيون اليوم سبور جي تي لاين عندنا ان سبويلر اون دوبل سورتي ديشابمون عندنا 130 زيله كهرباء قويه دونك لا سيناتور لومينوز موجوده كالعاده عند بيجو لي 3 غريف وكيما على 508 مربوطين بالبوندو هذا الاكحل. توا باش نعطيكم رايي بيخصني كان انا قبل في جيل القديم ما بين ال 208 والكليو كانت تعجبني الكليو توا ما بين الكليو الجديده وال 208 من غير حتى شك تعجبني ال 208 اكثر اون فواتور تري ديناميك تري سبورتيف دي كونفيغوراسيون مزيانين برشا مازلنا ما شفناش الداخلين ما هو زاد شباب تشوفوه من بعد شويه دونك عندي انا سيت نوفيل 208 تاع شاب كهرباء اللي موجوده في الكاتيجوري دي سيتادين. من الداخل نعرفوا رواحنا في وسط اون بيجو عندنا لي زيكسكلوزيفيتي نتاع الماركه الفرنساويه موجودين كان عندها الكوكبيت سوريلفي لاي كوكبيت لي كونتور هذوم اللي عاليين لو بتي فولون شي هذا يزيد في ميور فيزيون هوني بلاصه لي كونتور مزيانه ياسر مخدومه برشا كيما تنجموا تشوفوا دي كونتور نوميريك افيك افي 3 دي هو زاد ياسر شباب تحسنت برشا بالمقارنه مع الموديل القديم على بوينت دو لا تكنولوجي في الفيرسيون هذه جي تي لاين تحسنت زاد في الجوده عندنا هوني دو كوير افيك اون سوربيكور خضراء مزيانه ياسر ان تري بال اكليراج دامبيونس هوني دي انسير افي كربون دو نوار لاكي لي توش بيانو زاد كيما على 508 وال 3008 ال 208 هذه كيما من برا عندها الشخصيه نتاعها سا بروبر بيرسوناليتي ما تشبه حتى كهرباء اخرى. عندنا برشا اوبسيونات زاده كيما هوني ان ايكران 10.3 بوس نجموا نختاروا ما بين 7 بوس و 10 بوس وبرشا اوبسيونات منهم التوا بانوراميك. دونك في وسط سيت نوفيل 208 نكملوا الاسم تاعنا. اول حاجه نلاحظوها كالعاده عند بيجو ماركه الفرنساويه عندها سي كود ستيليستيك كو سوسوا من برا في السيناتور لومينوز في الديزاين نتاعها ومن الداخل افيك سي فامو كونتور سوريلفي اللي حكيت لكم عليهم لاي كوكبيت موجودين توا على الجام الكل يسهلوا الفيزيبيليتي نتاع السائق هكا نقعدوا عندنا اون بون فيزيون على الكياس. الفولون زاد صغير اصغر من الفولونات نتاع الكراهب الاخرين يعطينا هو احساس سبور اكثر من العاده سورتو بالفيرسيون هذه 130 شيفو. الوغ فما بليزيور موتوريزاسيون
3 اسانس 1 لتر 2 من 75 حتى شي 130 زيله. عندنا واحده انترميديير اللي عندها 100 زيله، الاكثريه هي اللي باش تكون موجوده في تونس. اون موتوريزاسيون ديزل زاده et un moteur électrique au المره à 208. à cette version de 130 chevaux, on a tableau comme une version sport sportive. On a des bonnes accélérations, les reprises ماهمش خايبين حتى الطرف. On est accouplé à la boîte EAT8, la boîte Peugeot, il y a 8 vitesses. On a les palettes au volant. الشاسي تحسن خاصة في لي فيراج الديريكسيون مكبوسة باهية وسوق في نفس الوقت ينقصوا في السرعة. البيجو 208 هي اون سيتادين كرهبة نتاع وسط بلاد دوك يخموا برشا على الراحة نتاع سياقتها كي نسوقوها في الزناقي في لي رويال ابا ريجيم كي نمشيو بالشوية دونك. Une ambiance sport في الفيرسيون هذه بالكراسي سبور دونك. اما سبور زاده حتى في الفيرسيون عاديه بالفولون هذا امي بلا. لانكلينيزون زاده تاع البلانش دو بور اللي دايره للسياق تعطينا احساس تاع اون فواتور سبورتيف. 208 هذه تحسنت دونك سور تو لي بوان في الشكل البراني الداخلاني. التكنولوجيا اللي موجوده في وسطها في سياقتها زاده الشاسي تبدل برشا. بلاتفورم الجديده سي ام بي تزيد في الراحه نتاع الكهرباء كيما لي نوفيل سسبونسيون. قوة لي بوجو كانت الكونسوماسيون تاعهم الاستهلاك نتاع الكهرباء هذه متوازن. للفيرسيون 100 جوو حسبوا تقريبا 5 لترات ونص لل 100 كيلومتر، حاجة باهية برشا. عندنا هوني ديفيرون مود دو كوندويت، ثلاثة الكل في الكل. مود ايكونوميك pour une conduite donc économique, mode normal et un mode sport كيما توا. دخلت علينا توا ألفا بن جمعة ريسبونسابل كوميونيكاسيون بيجو. Alors ألفا نجمنا نجربوا اليوم cette nouvelle 208 une voiture très aboutie تحسنت برشا على الموديل القديم. كما قلت صدري احنا توا في النوفيل بيجو 208 اللي قاعدين نجربوا فيها اون افون بروميير في المغرب. ليزين نتاع صنع الكهرباء هذه باش تكون جوستومون هوني في المغرب في مدينه القنيطره، واللي هي اللي باش تصنع الكهرباء اللي باش يجيو لتونس وباش يفون اتخ اكسبورتي زاده للأوروب. قلت اللي باش يجيو لتونس وقت باش يكونوا موجودين في السوق التونسيه؟ باش يكونوا موجودين في السوق التونسيه في كوران 2020 ان شاء الله. D'accord, et les motorisations, les finitions, nous allons avoir Inch'Allah de nouvelles motorisations avec des versions actives, allure et peut-être GT Line. D'accord, GT Line est déjà bouffée à Lyon la plus optionnée et allure تقريبا les 508 et 3008 les autres modèles de la gamme. Effectivement, d'ailleurs la montée en gamme تاع Peugeot déjà بدات مع ال 3008 وال 508 اللي ريتوها زاده وتوا باش تكمل مع النوفيل 208 هذيا. أنا نتصور ألفا اللي باش تلقى نجاح كبير في تونس خاطر تحسنت برشا كهرباء مزيانه من برا افيك بوكو تكنولوجي من الداخل. من غير حتى شك صدري. دايوغ انت vous avez trouvé l'occasion باش تجربها même en mode sport pour voir les performances نتاعها. La Peugeot 208, la première version déjà, elle a eu son succès في تونس. La 208 شعبية توا elle est première dans ce segment نتاعها في تونس. Donc sûrement توانسة باش يستقبلوها avec beaucoup de succès. Succès. Inch'Allah. Merci beaucoup Alpha. Merci.